بسمة الوطن. السلام عليكم. اهلا اهلا. وحياتك بلاقي عندك صدرية؟ صدرية سوتيا يعني؟ ايه حمالة. شو القياس؟ والله ما بعرف شو القياس. طيب انه بحجم ليمون الحامضة؟ لا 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 لا، اكبر اكبر. بحجم ليمون شموطي؟ اكبر اكبر. بحجم باذنجان مدعبل؟ لا يا اخي اكبر بكتير. طيب انه بحجم بطيخ شمام؟ لا لا اكبر اكبر. بحجم بطيخة حمراء هالقد. بطيخة حمراء؟ ليش فيها هالقد؟ نعم، درة بقرتي شقورة. بقرتك؟ بدك ستيان للبقرة؟ نعم، الخليفة أبو بكر أمرنا بتحجيب درة البقرة، وأنا عندي بقرة ما بدي أشوف درتها بعد اليوم. فيك تساعدني؟ إذا هيك تكرم عينك. عندي هالكيس. وهيدا الكيس برأيك بيصلح يكون ستيان؟ لا، هيدا بتدعشوا براسك، بتبطل تشوف البقرة كلها، مش بس صدرها. كيف؟ تمام تمام. والله يا أخي نجتني من الشيطان والفسق والرذيلة، جزاك الله خيرا، شكرا، السلام عليكم. حماية الوطن.